واش كتعرفوا بلي الصين فاش كتشري دار ما كيعنيش شريتي دار وصافي، ولكن راح تلحق باش تخدم ارض. الصين اراضي ملك ديال الدولة وجامعات وديور واراضي سولو، وهادشي ماشي فحال بزاف الدول. اراضي سكنية كيكون عندها حق يستخدم 70 سنه. مثلا شريتي شقه في بيكين، فراه الشقة ديالك مدى الحياة، ولكن حق باش تخدم ارض ما فايت 70 عام. الا شريتي دار في عروبيه راه الدار ديالك، ولكن ارض ديال الدولة من حق باش تخدم بها وعنده مده محدده. ايوا شنو كيوقع منين تساليت هذا المده؟ على حسب قانون الصينين ممكن تجدد، ولكن ممكن تكون شي حاجة تخلصها وقيمه هما اللي كيحطوا. نقطة اخرى هو اراضي سكنية ميمكنش دار فيها شي حاجة اخرى من غير بناء مساكن، وغير قانوني تحاول متاجر ولا مصانع ولا حاجة اخرى. واخيرا خصوص ضرائب، فاش كيشري الدار وسيتناي شحال الدار ما كتحتاج تخلص شي ضريبة عمل ملكية ولا ارض، بمعنى اخر كتخلص مرة واحدة فاش كتشري، وهادشي مختلف بزاف الدول. شنو بالكم؟